Bon هاي لك، السلام عليكم. انا في بولوغين 2022، الخميس، اليوم 13 رمضان، رانا في شهر رمضان. حبيت نهضر برك، هاني هنا في بولوغين باب الواد، طلعت الفوق حتى وقيلا قريب عين بنيان. ماناش نشوفو الصيادين كيما بكري. بكري بالقصبات دير القصبات تصيد، بالقصبة تجيب الحوت. دوكا بالقصبة ماهمش يجيبو، ما بالناش ولا الحوت نقاش ولا كاين كاش حاجة. ربي يجعل خير، ان شاء الله تولي كيما بكري. هاي ليك، انا في بولوغين هنا. اما لا صحة نمدلكم، والله يعاونكم، وان شاء الله كما يقول لك ملاقاة الخير.